يا رب يجي العريس. علي صوتي. يا رب يجي العريس. من النهار يلي طلعتي فيه على الحلقة في اتصال عم بيجي كل يوم كل يوم كل يوم من شخص عم بيقول اجمعوني بميشيل. ياي معقولة؟ شافك بالحلقة والفيديو سجله وبضلوا بيحضروا. بتعرفي شو عامل هذا الشخص؟ مسيف كل صورك على تليفون. هاي شو حلو. أخذني الحلا بعينيك. هيك قال مجوز يا ما أعزب، مطلق، أرمل، chrétien. قبلته؟ المفاجأة اللي ناطرتيها لك 66 سنة على بعد أمتار عنك. هون باستوديو هو؟ هو استوديو عم يسمعك. ما بعرف ليه بعد ما قرب بقرب يمكن عاتل هم.